وفين الدراري؟ واش فراسكم بلي البارسا خسرات؟ راه فراس كلشي البارسا خسرات. وتخيل انت الفرقة العام كامل وهي كتربح ب 4-0 وكثر، ونهار غادي تخسر ضروري غادي تكون في خبار كلشي. وفليك حتى هو راه ما بقى لا فليك ولا خيك ولا ميك، فهمتوني؟ فليك دبر عليها ديال بصح، خسر هذا الماتش هذا. فاش هضرت معاه هادشي اللي قال لي، وبنادم ولا يخسر مرة مرة عشيري، مرة مرة خصك تحيد عليك العين، وتبقى انت ديما رابح راه القواصه يبقاو مقوصين عليك، خصك تكون هكا. وانا اصلا راك عارفني العقلية الالمانية وكذا، فهمتيني؟ راك تما يلا وتا سير تكمشها فليك، قال لك العقلية الالمانية وكذا. انتم خاسرين اصاحبي مع ريال سوسيطا. انا حاجة وحده اللي عجبتني في هذا الماتش اللي لعبات البارسا، وهو الاسد المغربي ديالنا، يا اسده نايف اكرد. الصراحة عجبني، زمت لك ليواندوسكي وريطو في التسلل ناضي صراحة 10/10، ما عندي ما نقول. غير هو خي نايف اكرد رد بالك عندك شي نهار تمشي تلبس شي godasses طويل. وعزيزي البرشلوني ما يبقاش فيك الحال، راه الخسارة جزء من اللعبة ديال كره القدم، مرة غادي تربح ومرة غادي تخسر، ومزيان مرة مرة كتخسر كتحيد عليك العين، وحتى انت كتجي نوبتك نطلعوها عليك شوية ونضحكوا عليك شوية. عرفتي بعدا في السوشيال ميديا شي طرولات وكتموت غير بالضحك، بحال دابا ال troll هذا قال لك الفار حاشاك صباط لي كنضرب ليه، قال لك ال godasses اللي طيح ليواندوسكي في التسلل. ما يمكنش كلونجا، ماشي ليواندوسكي كلونجا. دابا ال plan وما فيه هو ان الحكم فاش تسالت المباراة قال لك اسيدي راه كان غير خطا وتقدير من عندي، وراه ماشي تسلل على ليواندوسكي، راه الحكم اللي غلط وكيعتذر. دابا السي الحكم دخلنا عليك بالله، انت اعتذرتي، البارسا شنو غادي تربح؟ راه صافي كتحسب انها خسرات والنقاط نقصوا والترتيب هبطات فيه. صراحة هذه مشكلة كاينه في لا ليغا وعلى جميع الفرق، ماشي غير برشلونه، حتى ريال مدريد كتعاني شي مرات من هذه المسالة، بقاو يقولوا عليها التحكيم وهذه، ولكن لا، تيكون خطا ديال الحكم ماشي ديال الفرقة وماشي ديال اللاعب. فكنتمناو هذه المسالة هذه تريغل وما يبقاش فيك الحال اخاي فليك، وما يبقاش فيكم الحال نهائيا اخاي البرشلونيين، ما يبقاش فيكم الحال. هذه راه مسالة عادية، ضروري كتربح وتخسر، وانا متاكد انه ما يبقاش فيكم الحال لحقاش ولفتوا الخسارة مده طويلة، هذه عادي جدا، داكشي كامل تيفوت. ولكن الماتش الجاي انا حاسس بلي البارسا غادي تقدم واحد المفاجاة خيالية، غادي تنتقم ديال بصح. خص يرجع داك البروش ديال لامين يامال وهذاك البعلوك، بلا ما تقدر لنا داك ال plan ديال كضرني رجلي وكذا وكذا وما نلعبش. داك البعلوك دوز رجع تلعب ولا غادي نجريو عليك. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، نضحكوا شوية مع البارساويين، ولا كنتي ريالي طاقي صاحبك البارساوي وتهلاو.